السلام عليكم الدراري، اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله درت واحد الفيديو للدراري اللي باغي يبدلوا الصوت ديال الموتور وما عارفينش من شاكمه غيديروا. الصراحة قلبت مزيان ولقيت هاد الشاكمه سميتها اكرابوفيتش. هذه هي السمية ديالها، هادو هما الاشكال ديالها. الصراحة مزيانه بزاف وكتبدل الصوت ديال الموتور، كتخدم في اي موتور. الثمن ديالها هو 350 درهم. عندهم الانواع اللي فيها. من بعد غادي نوريكم واحد الفيديو ديال واحد الصديق ديالي اللي دارها في موتور 56. كما كتعرفوا موتور 56 الصويت ديالو ناقص شوية. صراحة بدلت لي الصوت بزاف، نتوما غتشوفوه من ورا هاد التصاور. المهم الدراري اللي ما ابونيش تابوناو عندي في la chaîne، والدراري اللي عندهم يعني زادوا شي حاجة في الموتور ديالهم، شي حاجة جديدة، اللي بغى يدير لي فيديو صيفطوا لي ويدو معايا في فيسبوك ديالي في انفو موتو YB. تما غادي نصيفط الواتساب ديالي وغادي يصيفط لي الفيديو، تما غادي نشوفو ونصروا ليه اللي كان مزيان نصروا ليه في la chaîne ديالي. المهم الخوت خليكم مع الفيديو اللي قلت لكم ديال الدري اللي ركبها ل 56. ما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne.